اليوم جينا نهضروا على البيطه في الجزائر، واللي هي الربح من المشاهدات في الجزائر من التيك توك، c'est normal. خاوتي، وكيما سبق وهضرنا عليها déjà، قلنا البيطه بلي ما كانش في العالم كاع، كاين في 6 بلدان برك، راك شايف، منها فرنسا، اسبانيا، الالمان، الانجليز، امريكان تاني وقيله. المهم واحد 6 بلدان اللي هضرت عليها déjà في الفيديو قدم. وكما راكم تشوفوا هنا خاوتي، من الجزائر قالوا لي كاش حل كيفاش نولي نخلص. المهم كاين بزاف les questions ما نقدرش نحطها كاع. كاين حل خاوتي في الجزائر، كاين حل. وراكم بزاف، لا غالب ما نقدرش، شحال نقول لكم، ما نقدرش نفتح لكم كاع des comptes هنا français ونبعثوا لكم، parce que علاش؟ تبعوني مليح في النقطة هذه، لازم نفتح لك بجيميل جديد، ما نقدرش نحط جيميل ديالي. شايف ال numéro تليفون ثاني، لازم لك numéro téléphone صديقي، surtout numéro téléphone ما لازمش ترميه شوية، ماشي قال تفتح بهم بعد c'est bon، allez زعما ça y est c'est fini، parce que نهار يكلموا لك شوية دراهم ومن بعد كي تحب دير l'opération تاع ال virement من البيطا من التيك توك لل compte bancaire ديالك، يبعثوا لك un code de confirmation. هذاك le code وين يجيك؟ يجيك في ال numéro téléphone. وين ما كانش عندك numéro téléphone باش تعاود تكوبيه وتعاود تكتبه في تيك توك، واش دير؟ راحوا دراهمك، شايف؟ يبقى خاوتي، انا واش راح ندير؟ انا راح نولي ساعة ساعة كي يكون عندي شوية وقت نفتح compte جيميل، نفتح به compte تيك توك، ونخير واحد من les commentaires. وما نكذبش عليكم، راح نبدا les anciens اللي معايا تما دائما يدعموني. نسيت، جماعة اللي عندهم les comptes طالعين déjà وبعثوا لي قال لك دير لنا juste البيطه. خويا العزيز، هذاك لازم تشوف واحد قريب ليك، parce que لازم يلتالو ال compte هذاك، و je suis pas sûr 100% تقدر تخرج لك. واش دير؟ ابعث له les renseignements، déconnecter عندك، يكونيكتي عنده في اسبانيا، فرنسا، في الامريكان، ويخليه يمشي يدير له les mises à jour تما، يبيبلي فيديو، يحط له جيميل، وان شاء الله باذن الله بعد مده راح يدخل في ال serveur هذاك تاع البلاد هذيك. انا الله غالب ما نقدرش نديرها خويا العزيز. هكذا خاوتي، شوف واحد اللي قريب ليك هكذا، تهلاو.